السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الجمال، يا مساء الطعامة، يا مساء كل حاجة حلوة في الدنيا. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات للفيديو ده. اهلا بيكم في قناتي طبخة سهلة. اللي مفعلش الجرس يا جماعة يفعل الجرس ارجوكم، ويعمل لايك وشير لطبخة سهلة. وان شاء الله هنعمل مع بعض اكلة حلوة النهاردة وخفيفة وحلوة جدا في الشتاء وكله بيحبها. تمام. وهي ممكن تعمليها بكل الاشكال، يعني ممكن تعمليها بطشة بصلة على الوش كده بتومة، وممكن تعمليه بالشعرية، وممكن تعمليه سادة زي ما هعمله النهاردة. اكيد طبعا عرفتوا انا هعمل ايه النهاردة هنعمل مع بعض شوربة العدس. تمام. معايا كوسة وجزر وبصل وطماطم، هنقطعهم ونحطهم في الكبة ياخدوا فرمة ناعمة كده، مش ناعمة قوي يعني وسط. تمام. ممكن تحطيه زي ما هو كده وتحطيه مع العدس على النار يتسلق، بس انا بحب يعني ايه ساعات بحب اديله جرشة كده في الكبة زي ما انتوا شايفين كده. هديله نص جرشة. تمام. والعدس تحفة جدا جدا في الشتاء طبعا، وبيدفي وسعراته حلوة وينفع دايت كمان مفيهوش اي مشكلة. تمام. تاخدي بولة حلوة كده مع ربع رغيف، او تاخديها من غير عيش خالص. تمام شغال برضو حلو. هنا عملته اهو، وحاطه ميه بتغلي على النار، وحطيت العدس بتاعي يغلي. تمام. كده الميه دي بتغلي مع العدس. تمام. اول ما هتغلي، اول ما تاخد اول غلوه كده، هنزل عليها بالخضار بتاعي اللي هو الكوسه والجزر والطماطم. وممكن تحطي بطاطسيه صغيره لو عايزه قوام العدس يتقل شويه. ونزلت بطماطميه متقطعه. تمام. تاني غير اللي انا كنت حطاهم، زودتها يعني. هديهم غلوة حلوة واسيبهم يستووا مع بعض. لما العدس يستوي خالص خالص هاخده واروح عاملاه في الخلاط. بصي منظره بقى عامل ازاي اهو، كده نضج نضج كامل كامل. تمام. طبعا انا ما حطيتش ولا زيت ولا سمنه ولا اي حاجه لسه، طبعا مش هحط دلوقتي. بس طبعا حطيت البهارات، الفلفل الاسود، شويه كمون، شويه ملح. لو عايزه شويه شطه حطي شويه شطه مفيش مشكله حسب التست اللي انت عايزاه. تمام. هو كده هستناه. لو عندك هاند بلندر مفيش مشكله تضربي بالهاند بلندر على طول، او تحطي في الخلاط بعد ما يبرد شويه. تمام. بص عامل ازاي، لازم يبقى فيه شويه ميه عشان لما تيجي تضربيه ما يتقلش منك خالص، عشان لسه هنرجعه على النار تاني. اهو بصي انا عملته اهو في الخلاط ورجعته على النار تاني. في المرحله دي هحط معلقه سمنه محترمه كده بلدي. تمام. هيبقى بالمنظر اللي انت شايفاه ده. انا النهارده عاملاه من غير بصل، من غير توم، من غير اي حاجه. المره الجايه ان شاء الله اعمله لكم بقى بالبصل وبالثوم وبالحركات وشويه حركات حلوه كده. بس النهارده انا عاملاه ساده للي بيحب العدس بالخضار. تمام. عشان في عدس ممكن تعمليه من غير اي حاجه خالص، من غير بصل. ساده يعني ما فيهوش مشكله. ودي منظره بعد ما استوى معانا، والدخان طالع منه اهو ما شاء الله. واقول لكم مع الف الف سلامه.